باللي كيعطيو كذلك. راه دخلوا معنا الاخوان، عملونا بال like، راه كاين سميتو هجوم. كيعطيو ولا في ذاك الجائحة لقيتهم كيلقحوهم بسميتو باللقاح ديال الحلوف. وهذه ماشي هضره من فراغ، بل مسؤوله، هذه برلمانية خدتها. شي دواء ديال الحلوف كانوا كيستعملوا، ربما تبتت، انا كما قلت من جانب الضحك، ربما تبتت التجارب باللي ما كاينش شي فرق في الحقيقة بين الحلوف وبين داك العياش. هذه تقدر تكون حقيقه، فكره. اذا ولا جيتي تشوف هو داك العياش هو الحلوف في الحقيقة اسمى من الانسان اللي كيخون بلادو، اللي ما كيلقى ما ياكل وكيخرج كيطبل للديكتاتور الجلاد ديالو. هذا راه ماشي غير هذا، راه فات الحلوف الهيب. اذا.